تفطروا النهارده؟ بما اني بقى اول يوم ما عملتش اكل، وتاني يوم اللي هو امبارح كنت معزومه بره، فالنهارده بقى انا عامله اكل. هخلص بقى واوريكم اللي انا عملته، وبلف سمبوسه دلوقتي. حد بيعرف؟ ايوه سمعت اللي حصل. لو اللي انتوا بتقولوا انه حصل اسمه سمبوسك مش سمبوسه. ايه سمبوسك دي؟ لا اسمها سمبوسه، انا طول عمري بقولها سمبوسه. انتوا بتقولوها ايه؟ هنعمل تصويت هنا، شوف في الاكتر بينطقها ازاي.